شو عباس؟ شو؟ عم تبردوا؟ انا فايت ضحكان ناصر. خلص عيدها عيدها. انا فايت عم يضحك عم يضحك. انا فايت ضحكان. عم تبردوا؟ شو هو؟ شو عم تبردوا عباس؟ لا اله الا الله، الله يوفقك. لا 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 لا، لا. يلا هلا منين جبتها انت هالكلمة؟ الحمد لله بيسلم عليك كثير. عم يبردوا عم يبردوا بالضيعة؟ عم يبرد. زين ولا زياد زين، أنا مجنون مجنون أنا مجنون. قبل بشارعين عم بلش له منطورة توصل لعند عم بمهد. وين رايحة؟ مش أنت بعظمة لسانك قلتي لي أبدي نص ساعة لروق؟ ولو قلت لك؟ ايه شو لو قلت لك؟ قلت لك بدي روق اسكت. لك حيرت السما تبعي. وخيي زياد الشامي وحبيبي زياد الشامي زيحي هيك كذب. والغالي على قلبي زياد الشامي وملك الميديا زياد الشامي.